غير مكان مرتب من يجوني. بداها بالمكتب اللوتي على مود يضمن. حلو ابو جنة يا ولد triple، بس هذا يمكن راح. شباب، هذا triple في ثلاثة. وخلهم قفازات، خلهم قفازات. يعني انت تركتي هاي الجولات كلها كلها وما قررتي تدعمين غير بس ضد ابو جنة؟ شنو الغباء؟ مين لك راح اسوي مشروع 1-10، مين لك توزع سيارات ب 150 مليون؟ طمشوا الدعم عيني، طمشوا الدعم، ما له دعم. ايه لا. طمشوا الدعم عيني. دعم. ايه لا. طمش الدعم عيني، طمش هذا الدعم الحقيقي، طمش. ما هاي شده، هاي 15 مليون. هسه محمود نزل له 15 مليون دينار عراقي. محمود بهاي الجولة اللي يلعبها معايا 15 مليون نزل له. هاي مليون نقطة سعرها 15 مليون. شباب، تجون تقولوا لي ليه مين لك؟ هسه محمود معايا بهاي الجولة اللي نلعبها اني وهو، خلال دقيقتين نزل له 15 مليون. اللي ما يعرف المليون نقطة ايش قد؟ 15 مليون دينار عراقي. هاي 15 مليون. شباب، تجون تقولوا لي انت من لك راح توزع سيارات؟ هذا اسالوا هذا اللي حينزل 15 مليون. سالوني اللي دق عليه الصلاة على سيدنا، دق على محمود. سوى محمود ضرب قزمه كرك قاعد يجي عدل القميص، نزل له 15 مليون. يلا شفتوا انتوا شو محمود تعب، بس ايش قال له؟ ارحبي ارحبي، هاي الارحبي ب 15 مليون. حك براسه، حك مني انا، طبعا يحك 15 مليون لسه. لا اله الا الله. محمود تزعل اذا احكي. يا 15 مليون دينار نزل له بهاي الجولة. جاية. محمود المكسيكي 15 مليون ينزل له بهاي الجولة اللي حيلعبها معي. دقوا على ال score، هذا ال score مليون نقطة، يعني ايش قد؟ يعني 15 مليون دينار عراقي بجولة واحدة. انا بحياتي من ولدت على الدنيا لحد هسه ما حزت لي بجولة. يعني شو احكي هسه؟ شو اقول؟ يلا هاي قايه، يلا هاي قايه. شو احكي؟ شوف ايش قد عندها فلوس والكعبة قايه، واحد. شوف ايش قد قايه عندها فلوس حتى تدعم محمود بدقيقتين ب 15 مليون دينار عراقي. والله شو اخي، شو احكي هسه ابو جنة؟ والله ما اعرف شو احكي. بداعت امك عوف هالسوالف، عوف الشقة والله يعني. قايه ان شاء الله حبايه تحت عيونك، تحت عيونك هي تطلع، ما تقدرين تغمضين. الله يرزقك ان شاء الله. والله شكرا، والله طبعا شكرا، هاي الشكرا حق 15 مليون. قايه يعني تعال العب والله. مش مواقف ما أعرف والله، اكو امور انا ما متعلم هاي عليها. الجولة، شوف هاي الجولة انا ما اعتبرها جولة. اللي وشيل عينه. ايش سويت انت بنفسك؟ تعال سويت تعال. بنفسك شباب، انت، انا ما تركيز اقدر شوية. اشيل ال mute. هسه اذا بيها خير. خليله اللي يشيل عينه. هسه هاي ابو جاية جنة مع اخوان مرة او علي من بعد احنا هاي الله يقطع اسكت. رزقي. مرة هاي ابو جاية جنة بيها خير، الصبح خلي تدعم الساعة. طبيت عليه بال live، تدرون ايش قاعد يسوي؟ اذا بيها خير خل تدعم الساته. اسكت وحق محمد بالقران والله احكيها. مرة اخوان الصبح انا فتحت اللايفات، ايش لقيت؟ لقيت ابو جنة طاب بال live، شي يعلق اخوان، وهاي الفلوس كلها مالته، وين جاي يشمرها؟ اكمل لو تسكت؟ هسه راح نلعب هاي الجولة احكام. اكمل لو تسكت؟ بيها خير قايه خلي تجحفل مليون نقطة. هسه نفس وين الشيء. جانا يا ربي؟ اذا بيها خير قايه. بحياة امك، بحياة لا ابوك، تخاف، بعد ما بحياة عائلتك بعد ما كلها. زدت لك. اطلع وروح. زدتك باول واحدة ما تفيد. مصلحتك وصحتك والله حافظ على هالمواضيع، امانه كاف والله. شكرا قايه بالقران. شفتوا شباب؟ شكرا. دقيقتين نزل له 15 مليون دينار خليها عراقي لازمة محمود. شارب يا ولي. 15 مليون عراقي والله بدقيقتين. العظيم راح افجر التيك توك. والله شكرا شكرا قايه قسما بالله. يعني هسه خلي احسب لنا الاسبوع بعد ما راح ادور دعم. لا اله الا الله، صدق هواي صدق، يعني لا اله الا الله يا رب. بس انت شباب اريد قررت اعاده تدعمني نشر لو على اخر فيديو اللي نزلته. والله اخر ترجع فيديو اللي عندك نزلته اريد كفو اعاده ربك. نشر. والله كفو كفو كفو، الله يرزقك وشكرا ما جزيلا. يفيدك بعد، ما يفيدك بعد من هنا السنة ما يمكن ما تدعمك راح بعد. احكمك ما يا تدعمك سنة بعد. بعد من لحد ما يخلص التيك توك ما اتجرأ اقول لك الحكم الاول. لا لا بعد ما تدعمك. ابو جنة سد بوزك ولو. ورد شباب، ورد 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 ورد. اول مرة اشوف واحد بدقيقتين ينزل له 15 مليون. ما اول مرة اشوف واحد بالعراق اول 3 اشهر بال social media ملكيته 20 مليون دولار. شنو من انسان انت؟ بس فهمني. اني بطل، ما حد ما يقدر لي. اي بطل، لعد علي ما لحقني انت الخاطر محمد. انا ملاحقك هسه قدامي، انت نزل لك 15 مليون دينار عراقي بجولة واحدة معايا، هاي قدامي، هاي الجولة اللي راحت 15 مليون اكثر نزل. مرة حكيت الحكايه. الله لا يوفقها القايه، الله لا يوفقها، الله لا يوفقها، الله لا يوفقها ان شاء الله. تطلبني عداوه. المنبل. تقهرني، بس يجي بس يجي تغثني. خلنا نقول بالمشروع مالتك لعد اذا هيك. لا اسكت، لا. اخوان، المشروع مال ابو جنة الجديد، والله انت تقطع رزقي. من.